السلام عليكم. جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم سقساوني بزاف غاشي على فيزا فيزيتور، كيفاش نقدروا نجيو لكندا او مود فيزيتور ولا او مود توريستيك. دونك اليوم ان شاء الله رانا حنا بورديو هاد السوجي ونحكيو ديتاي تاع الديتاي نسيو نديتايو في هاد الحكايه. دونك تو دابور il faut savoir une chose que فيزا فيزيتور هنايا الكندا تختلف شويه على فيزا فيزيتور ولا بما يسمى فيزا توريستيك لوروب، لفرنسا ولا لاسبان ولا لوروب اون جينيرال. علاش هنايا il faut savoir que قلال ولي شونس عندك قليله، ونعرف بزاف قلال مي قلال بزاف اللي صلحت لهم يجوا لهنا بفيزا توريستيك لهنا لكندا افيك اون ريزيرفاسيون دوتيل. هي دو بريفيرونس انفيتاسيون من عند لا فامي، وقد ما تكون لا فامي تاعك قريبه سيتادير خوك اختك بابا كيما كي توسا مليحه، عمك شغل قد ما تبعد قد ما تنقص مي مليحه. هي الفو جوست افوار كيش يقولوا صله القرابه قريبه بزاف. دونك الملف يا جماعه، الملف بور ان سالاري بيان سور 3 فيش دو باي، لي 3 دانيير فيش دو باي، لاتيستاسيون دو ترافاي والافيلياسيون. هنا نفتح قوس، قد ما تكون عندك ليكسبيريونس في الخدمه كبيره قد ما يطلعوا لك لي شونس، ومن بعد نشوفوها علاش. هادوما 3 فيش دو باي، افيلياسيون والافيلياسيون لاتيستاسيون دو ترافاي، بلوس تزيدوا ديروا لهم لي بيان ايموبيليي. علاش لي بيان ايموبيليي؟ باش تيفيتيو هذاك الريفو، لو موتيف دو ريفو تاع نو سون با سور دو فوتر روتور اون الجيري. صادير هنا حتبين لهم باللي عندك افسه في الجزائر اللي حتخليك تعاود تولي للجزائر. اللي مزوجين باغ اكزومبل، واحد يكون مزوج وعنده دراري، باغ اكزومبل واحد عنده الدار على اسمه، باغ اكزومبل واحد عنده التراب على اسمه، باغ اكزومبل واحد عنده كوميرس على اسمه، طوموبيل على اسمه. هادوما لي بيان تدفعوا سواء لاكارت غريز اللي عنده طوموبيل ولا لاكت دو بروبريتي تاع الدار ولا تاع التراب ولا روجيست كوميرس تو سا. هادوما حين يخليوهم ولا يخليو لاجون ديميغراسيون يعرف باللي tu as quelque chose à ton nom, ou ça prouve aussi que tu as les moyens de venir ici. Voilà. Donc, هادوما بلوس تحطوا الكونت تاعكم اللي راكم تخلصوا فيه. كاين عباد يخلصوا في سي سي بي وكاين عباد يخلصوا في البنكه. دونك تحطوا الرولفي تاعكم تاع 3 موا، لي 3 ديريير موا، باش يشوفوا بلي فوالا ما يدخلوا لكم دراهم دون فاسون كيما يقولوا منتظمه. بلوس دو بريفيرونس، هذه دو بريفيرونس تفتحوا ان كونت اون دينار، تحطوا فيه باغ اكزومبل 20 مليون 25 مليون، وتزيدوا تفتحوا ان كونت اون اورو كيف قال باغ اكزومبل 10000 اورو ولا اللي تقدروا عليه. هادوما ça va vous prouver ou là ça va prouver que vous avez les moyens pour subventionner votre séjour ici. plus يبعثوا لكم منا الفاميليا هذيك اللي راهي هنا تبعث لكم بما يسمى لانفيتاسيون او ليبرجمون. ليبرجمون هذه تجي ورقه يكتب كاع لك لي زانفورماسيون فيه، يكتب لك كاع لي زانفورماسيون تاعك، نون برينون اسمك لقبك تو سا لادريس تاعو تو سا، ويكتب من التحت تري زامبورطون هذه يكتب جو برون بريز اون شارج توتال. لازم ils vont vous prendre une prise en charge totale. هذه لازم تكون حاضره في الانفيتاسيون. دوكا قبيلات قلنا لا ديفيرونس بين الفيزا تاع توريستيك لكندا وفيزا توريستيك لوروب. فيزا توريستيك لكندا تختلف على فيزا توريستيك لوروب. ديجا دو ان في الانفيتاسيون هنا في كندا قلال بزاف، ونعاود نقولها قلال بزاف اللي يجيو لهنا افيك اون ريزيرفاسيون دوتيل. دونك دو بريفيرونس ديرو انفيتاسيون ولا بما يسمى هيبرجمون. اي دو لو دوسي يتبدل. باغ اكزومبل في لوروب ما يعطيوكمش باغ اكزومبل قلال ما باش دوكا كومون سا سباس، مي ا اون ايبوك ما كانوش يدمونديو لو كونت اون اورو ولا كونت اون دينار. هنايا سي بيان. ونزيد نفتح قوس ثاني، هنايا مليح لكم الناس اللي جايه اون مود توريستيك ديروا ان بلانينغ دو فيزيت، سيتادير ديروا ان تابلو اون اكسل وتحكيو فيه بروميي جور اريفي او كندا، دوزيام جور فوالا ها واش راح نفيزيتي، التروازيام جور ها واش راح نفيزيتي بوندون لي سيجور تاعكم. هذا هو الدوسي والاخر. دوكا راح بزاف يقولوا لي دوسي تاع ايتيديون تو سا، سي لا ميم شوز اخي الكريم، برك كو
اوتون كو اتيديون ما ديرش فيش دو باي واتيستاسيون طرافاي تو سا الا ما راكش خدام، احد دير سيرتيفيكا دو سكولاريتي. هذه وحده. وبالنسبه لي كوميرسون سي لا ميم شوز، برك في بلاصه لاتيستاسيون طرافاي اي تو سا راك راح دير تو سكيي باغ اكزومبل ريجيستر كوميرس وهذاك الرولفي تاع لي زامبو اي تو سا. هادو كاع ايتك ومن بعد راح نتعمروا لي فورمولار. كاين 3 فورمولار الله اعلم، نورمالمون كاين هذاك تاع دوموند دو فيزا تمبورير ولا ريزيدو تمبورير، وكاين هذاك انفورماسيون سور لا فامي حين تكتبوا فيهم لا فامي تاعكم. سي كوم اون فيش دو فيش فاميليال، شكون خاوتك، شكون باباك، شكون يماك، شكون اللي جاي معاك، الا راك رايح وحدك تو سا سي دي فورمولار. فوالا دوكا الناس بزاف راحين يقولوا لي يا خو حنايا اوني با انتيسي بار فيزا فيزيتور هنايا ولا توريستيك لكندا، حكينا على فيزا ايتيديون. هنايا فيزا ايتيديون من بعد نحكيو عليها، وكاين بزاف اللي حكاو عليها، وكاين نزيدو نحكيو عليها، ما كاش مشكل. مي دير في بالك اخي الكريم واختي الكريمه كو فيزا فيزيتور تجي بها لكندا راكي ديجا درتي 80% من لو بوت تاعك. 80% راكي درتيه، راكي دخلتي لهنا لكندا ولا راك دخلت لهنا لكندا. دونك سافي با دير كو درت فيزا فيزيتور، سافي دير كو كاين الناس اللي يجيو يحوسوا باش يحوسوا، وكاين الناس اللي يجيو ستان بوت تاعهم باش يدخلوا لكندا ومن بعد يشوفوا كيفاش الحل تاعهم. ديجا كي تدخل لو سول كنديان راك درت 80% من المشوار تاعك. دونك سافي غيان دير تقولوا فيزا فيزيتور ماشي مليحه اي تو سا ولا ما نقدروش نديروها ولا ماشي براف. المهم فيزا فيزيتور سي اون شانس. تجيو تشوفوا الاجواء اللي كاين بالك الناس اللي حابين يصطاليو هنا، سي اون شانس بوغ او يجيو يشوفوا الموفمون. يقول لك بلي فوالا ils vont se décider enfin, ils vont prendre une décision. Est-ce que le climat, est-ce que le mode de vie, est-ce que Canada vraiment هذا واش راهم حابينه ولا لا وكل واحد ولو بوت تاعو. براف هذه هي ان شاء الله. نكونوا درنا حكينا قايتك على الدوسي. ما تنساوش خاوتي ابونيفو، ما تسمعوش الغاشي اللي يقول لكم ما تقدروش ولا ما ديروش وكذا. هذه سي ان كونساي بيرسونيل و سي ان كونساي بار اكسبيريونس اللي راح نقولها لكم. كل واحد فيكم يقدر يدير لو بوت تاعو. دونك نيزيتي با، اللي عنده لا كيسيون يخليها في لي كومونتير. ان شاء الله بالتوفيق الجميع. بارطاجي ان شاء الله تلحق الانفورماسيون هذه للجميع. ملاقاة الخير ان شاء الله لا بروشين فيديو. علي السلام عليكم.